السلام عليكم. اليوم حنا عندنا واحد مول الحوت جاي في مدينة فاس، الضو جاي في طريق سيدي حرازم. هذا المركب بالضبط، ها المركب، ها مركب. اذا كنتي جاي على اليسار طريق سيدي حرازم، ها هو على اليسار، كيبقى على اليسار. صراحة هاد لاشي عنده زوين. بغيت هذا. تبارك الله، شوف. كل حاجة سميتها هذه. هذه سميتها هذه؟ فين هو هذه ميرنا. سميتها؟ ميرنا. ميرنا. وهذه؟ هذا القرب. هذا البواجو. هذه بواجو، هذه بواجو خاصها هذه. هذه ما عرفتش انا. هذه لا ميرنا. ميرنا كولا. وهذا الكبير هذا؟ هذا الدور هذا. هذا ال saumon. ال saumon هذا؟ اييه. هذا القربين هذا. وهذا اللولو اللوبر. مش هذا صغير لولو. لولو لولو درعي. درعي. وهذوك فين؟ ايوا سيدي ندوقو هاد الرز هذا، شوفوا كي داير. يا بسم الله، يا بسم الله. هذه هي الساحة ديال الرصيف، مدينة فاس، المدينة القديمة. هادشي عندهم يا سلام، هادشي كله قديم، راه كيبقى يصلحوه هكا من برا. شي كيدير هادشي عندهم. هاد الجامع راه قديم. بغيتي تدخل في الرصيف فطور، بغيتي تطلع للرصيف. بغيت تطلع للرصيف، الله ينورك. تدخل للرصيف فطور. الرصيف. بعدا بالله. دابا هنا كيصبغوا هادشي ياك؟ واه المعلم، هضر مع وليدي. حتى هو المعلم. هادشي كيصبغوه هنايا هادشي كيصبغوه هنايا. ايه كيصبغوه هنا. دابا واش كيتباع مصبوغ ولا كنجيبوه حنا عاد كتصبغوه؟ لا غير بحال دابا كان عندك حوايجك كتجي تصبغهم وتديهم. اي حوايج. اي واحد. ولا كانت عندي جاكيطه الجلد ما كتصبغش. كنصبغوها. كتصبغوها؟ والله الا زوينة هادي. عندي شي حويجات انا خصهم يتصبغوا داكشي. مرحبا بك. الله ينورك اسيدي، الله يكثر فيك. الحانوت. هاتي الجلابه. انا ديما الجمعة كنكون هنا. غير الجمعة صافي؟ لا دائما. غير نهار الجمعة كنبقى انا هنا وحادي السوق. صافي صافي. الله يشافيك اسيدي. الله يشافيك. الله يرحم والديك. الله يرحم الوالدين سيدي. لا مع راسك راه كاين. هادي بلاصة الصباغه اللي خصو شي حاجة يجي يصبغها يجي لهاد البلاصة هادي. اليوم الجمعة ما كيخدموش، دابا علاش جينا حنا لهنا دابا. بالصحة والراحة. واش ما دعوينا هذا ولا؟ ما دعوينا هذا ولا؟ ها؟ العين. الله شحال برد. دابا هذا فيا من البرد. سخون سخون. سبحان الله العظيم. وهاد العين هادي سميتها؟ هاد العين سميتها؟ عين الصباغي كنقولوا. عين الصباغي. الصباغي سمينا عين الصباغي. لا كنشربوها كنشربوها ولا لا؟ كنشربوها عاد السبب كيكون عندهم الغراف. السبب. هادشي شنو شي غراف الله يرحم يشربوا. كتبرد يلا سين. 5 ثواني. حسبتها 5 ديال الثواني. سير. 1 2 3 4 5 6 6 دابا. صافي بركة. هذه هي بلاصة دار الدبغ سيدي موسى، هنا كيكونوا الجلودة. اي هاي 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 هاي، شحال من واحد ما يبغيش هاد الريحة ولكن يبنينا يا صاحبي. تجلس هنايا غتصحاح. هذه راه ريحه زوينة. ريحه زوينة هادي، اقسم بالله كاين اللي ما يقبلهاش، ولكن والله ما عاد الا ريحه ناضيه هادي. ما كنشموا لا ريحه لا والو. دابا انا راه عندي الطوبيل وحطيت هنا بعدا الجلد واحد السيد، انا جبت له الجلد لهنايا. لا حنا مداومين. جبت له الهضور من كيكو، من كيكو. دابا هنا كيتدفن داك الشيء ياك؟ هنا كيدفنوا هاد. من بعد ما كنحيدوا الصوبه هنايا كنلوحوا في هاد البلايص اللي فيهم الشيء اللي كتشوفوهم هنا، كيبقاو واحد اليومين كيتجبدوا كيتحلوا ويوليو يرجعوا، كيدوزوا واحد 3 ايام كنبدلوا عليهم الجير، نخليهم واحد 10 ايام ولا 8 ايام على حساب يشربوا الجلد كيتجبد وينزل، مورا كيدور في la machine ويطلعوا نديروا اللوينات تما الحمر وال marron. اللوينات اللي الفوق. والابيض في هاد البلايصات الفوقانيه. كنديروا ال marron والحمر تما، وهنا كيتطبخ حتى الابيض في هاد الماكينة اللي كتشوف حتى هي كتطبخ فيها الابيض. هادشي زوين هادشي. سيروا طلع مع الدريجات. طلع مع الدرج حتى الفوق. يلا اجي يا بسم الله. شو هاد الدروج هذا فوقاش تصايبوا؟ عام الله من عام تصوبوا هاد الدروج هذا. عاد صوبوا دابا جداد دابا. هادو جداد هادو؟ صوبوا. ولكن عاودتو لهم غير الفوق ديالهم، هما راه مبنيين قدام هادو. 2015 تبدات بالترميم. ياك؟ 2015 كلشي تصوبوا، السقوفه ديالها والسطوحه. هكاك. كلشي ما كانش عندهم هاد المروحين كيعلقوا الجلد. يعني ما كانش هادشي العود ما كانش. عاد داروه. عاد داروه. حيت كنا كنخرجوا باب كيسه كنشراو هذيك اللون الاحمر. اجي بحالك. فين؟ طلع لك حراي بالك ال couleur كامل. دابا انا كل حاجة بلونها ياك؟ اللون ال marron والحمر هاد البلايصات. هذا الجير اختصاصي. دابا هاد الجلد شنو هنا كيترقد واقيلا. دابا راه هنايا الجلد البقري والبطانه مخلط هنا، كل واحدة وشنو فيها. كاين الجلد البقري وكاين البطانة. البطانة ولها كيتبغ. تما كيتصبغ راه فين ما معلقين مدبوغين. اييه اييه. هما هذوك راه هما معلقين. والبطانه كنديروها في البلايص، وهاد البلايص كنغطيوها باش ما خصهاش تضرب فيها الشمس ما تحمر. دابا الا ضربت فيها الشمس غادي تحمر. الا ضربتنا فيها الشمس كتحمر، كتولي الجلدة ديالها حمراء. شي زوين هادشي، الله يعطيكم الصحة. المرحلة راه كيطبغ دابا. دابا كان راه في وسط من هذاك. فيها الجلد كيتطبغ دابا. اللون الابيض. بعد ملي كيتصوب السلطة ويتصوب من هذوك السماطي ديال الاخر من هنا كيتصوب. من هادو ها هما. انا حسب كيصليو عليهم. هادو عاد كيتصبغوا. كيتصبغوا كيولوا سماطي. كيتصبغوا في اللون اما الاحمر وفي الكحل وفي ال marron على حساب السمطه اللي غتكون. عرفت. ملي كيطلعوا المعلم هو اللي كيصبغ. حنا كندبغوا. حنا ما كنصبغوش، حنا كندبغوا. ولكن المرحلة ديال الصباغه كيمشي عند المعلم هو كيصبغ. معلم اشوف الدروج كي واقفين. وهادو هنا ملي كنطيحوهم في هاد الجير اللي كيوريك انا. كيدور هنا كنديروا له النخال، كنديروا له النخاله الزرعه، هما الجلد هنا في النخاله ديال الزرع باش كيطيب الجلد كيولي يرطب. كيرطب فهمت. راه كيعرفوا دابا اي دباغ غيشوفك طالق هاد الفيديو يعرفك كي راه كتهضر معاه صالح. هادي النخاله ديال الزرع. ديك النخاله ديال الزرع هذيك. النخاله الزرع هي اللي كطيب الجلد. هي اللي كطيب داك الجلد باش كيرطب. شحال كدير الدباغه كتضبغو. اللي وريتك انا الجلد متبوع. متبوع. هو هذاك راه نفس الجلد هو هذاك هكا كيكون. راه كيدوزو في المراحل. راه كيدوز الجير وكيدوز الزق ديال الحمام ومورا عاد كدير له نخاله الزرع اللي شتي. باش كيرطب داك الجلد. كيرطب من تما انت غادي مع الحركة. هو هذا دابا، هو هذا الجلد. دابا هذا هو هذا دابا مولاي خويا هادشي ويديرو تما يعمر عليه الماء. لا غدا يجبدوا ويحولوا لهذيك البلايص اللي فيهم الجير. حرا كيشربوا كيزولوا الزغب. عبدو هادشي اللي هذا وفقكم ياتي. الله يحفظك، شكرا، الله يجزيك الخير، تبارك الله عليك. دار الدبغ ديال سيدي موسى. سيدي موسى، دار الدبغ سيدي موسى. سيدي موسى. مولاي ادريس. دابا ديك كتسمى كلها مولاي ادريس. كلها مولاي ادريس، هذه المنطقة اللي دايرة قدامها مولاي ادريس، القرويين، الصفارين، هادو معلمات قدام. عهد مولاي ادريس. عهد مولاي ادريس. كاين مولاي ادريس، كاين القرويين. هذا الجلد الثاني ديال البطانة ابيض، ها هو هذا الطريفات ديالو هكا. هذا كيدار بالغا، تبطين ديال البلغا كيدار. ديال البلغا. ديال من الداخل. من الداخل. ومن التحت اللي كتحط عليها رجليك. عرفت هي هادي. تبطين ديال البلغا. انت طريف. من ديه من هذا كيتصنع حتى هذا الجلد ديال ال cuir ديال البطانة ديال الغنمي. ديال الغنمي. هذا كيتفترق الالوان، هذاك كحل ال marron، هذا عاوتاني. دابا ما كنتش غنشرح لنا غير شوية في الفيديو هاد البلاصة هادي بالضبط. هاد البلاصة واخا هادي. نصور ماشي. واخا ماشي مشكل. هاد البلاصة هادي كيعيطوا لها دار الدبغ ديال سيدي موسى، سيدي موسى اللي قدام مولاي ادريس. راه قديمة مع عهد مولاي ادريس، هادي راه عندها 12 قرن هادي. دابا البلاصة عندها 12 قرن. 12 قرن هادي ملي تاسس مولاي ادريس. هادي اول معلمه ديال المطبخه يمكن في افريقيا كاملة هي هادي. هي هاد البلاصة هادي. هاد البلاصة هادي. عاد ولاو معلمات هنا في المغرب. كاين عندك سميتو كانت الرباط، كانت سلا هي كانت دباغه، كانت تطوان يمكن راهم دابا بني ملال. تبني ملال. مراكش مازال، مراكش هي اللي مازال. مراكش سمعتها وسمعت فاس، انايا ما سمعتش انا تطوان. فاس كانوا مدباغات صغيورين، وكانت في سلا مدباغه. دابا هذوك المدباغات الصغار كلهم نسفوهم على حساب الصناعة التقليديه، ما كاينش، ولكن اللي بقاو شادين في التراث هي مدباغه ديال فاس. ديال فاس. ومراكش. ومراكش، دابا جوج مدن. هما اللي كاينين دابا في هاد جوج المدن اللي كبارين، هما اللي خدامين دابا شي شويه. شكرا. هذه راه معلمه قديمة من عهد مولاي ادريس. مولاي ادريس. هذه معلمه قديمه، هذه راه تعاودت بالترميم، هذه راه طيحوها عاوتاني عاودوها بالترميم. الحفاري نفس الحفاري اللي كانوا هما اللي كاينين. دابا دو نفس الحفاري اللي كانوا هما هادو. الحفاري اللي كاينين هما اللي كانوا، غير المحلات عاودوا لهم ذاك الخشب. عاودوا لهم الخشب، الشبحيله عاودوا لهم ذاك الخشب، عاودوا سالنا في الشارع. الشارع، المدينة كاملة تصلحت. المدينة كاملة تصلحت. وهاد الفنادق ديال الصناعية تا هما تصلحوا. دابا المدينة تقريبا كلها هذاك المعلمات ديالها كلهم صلحوهم، عاودوا لهم بالاصلاح، المدرسات شي حاجات قدام، الصفارين، قرويين حتى هي براسها تصلحات، مولاي ادريس تعاودات غير الترميم ديالو. الترميم. كي بحال كيتسبيكا عاوتاني كيولي يتعاود. كيولي يتعاود باش ما يطيحش. باش ما يطيحش. باش ما يطيحش. ما البلاصة الزخرفات. يعني كلشي باقي هو هو. هو هو. ودابا كيديروا داك الاصلاح باش ما يطيحش وصافي، هذا هو اللي كاين باش كيحصل. غير خشب غير جديد. الخشب جديد كيحيدوا داك القديم. كيعاودوا داك الجديد، نفس الخدمه، نفس كلشي. نفس الحاجة القديمة هي هذيك مازال فاس. وشكرا، الله يجزيك بخير، الله يصلح، الله يكثر خيركم، الله يحفظكم، الله يرحم الوالدين، شكرا، الله يجزيكم بالخير، الله يحفظك. الو. هانتوما الخوت. دار الدبغ، هانتا الريدور ديال العجل.